ومن ضمن عمليات الإخراج في الكائنات الحية إن الجسم يتخلص من ثاني أكسيد الكربون وبخار الماء عن طريق هواء الزفير بواسطة الرئتين. هواء الزفير نخرج منه CO2 و H2O اللي هو بخار الماء، ده بواسطة الرئتين. ماشي. وممكن يتخلص الجسم أيضا من الماء والأملاح عن طريق العرق، دي نفس الفكرة النتح في خفض درجة حرارة الجسم النبات. ويمكن التخلص من الفضلات النيتروجينية عن طريق البول كالأمونيا واليوريا وحمض البوليك. وبكده بخلصنا عمليات بيولوجية تساهم في دورة الماء في الطبيعة. متنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة. شكرا.